جاني ابوي قبل شهر. ايه. قال يا ولدي تعال، انت ما فيك حيل تنحف، حاولنا فيك تسوي تكميم. ايه. ما نفع فيك، حاولنا انك تسوي diet. إيه. ما نفع فيك، لكن اركب انت لا تعصاني واركب. قلت على خشم. يوم ركبت قال جيب جوالاتك. جوالاتك؟ اي، اهو ينزلني في ذاك البر، ماني بعيد من الديره. قال سقها للبيت، سقها. كم كيلو؟ حول 30 25 كيلو. الله. هي يا رجال، وانا اجيك مروح واجيك مروح، انذخ انذخ، وريح الفحمات والكلاشات، واجيك مروح. يوم وصلت البيت لاني طايح 35 كيلو. ما شاء الله. بيض الله وجهك، ما قصرت فيه. واسبوع وردها.